السلام عليكم. باش نحكيو في موضوع حساس شويه. الطفله اللي لازمها تكون فيرج ليله العرس ولا تو احنا نعيشوا في 2023 والمخاخ كل تبدت والدنيا تحلت. تو اي طفله الاكثريه معناها احترامات لبنات الاصول وكلبتك الصغار ما عملت شيء، ولكن فما برشا بنات غلطوا تقبل الزواج. فهمتها ولا؟ معناها اذا تحب تدخل علاقه بصراحه وبكل رجل لازمك تحكي له الانسان اللي معاه، خاطر هو باش يعرس بيك وعامل عليك برنامج في راسه وكل شيء، لازمك تستعرف له على قلب الحقيقه، سينو يعرفها بعد مع الوقت. وحتى كان باش تغشه راك باش تحس ديما في قلبك، فهمتني، فما حكايه عملتها انت غالطه معاه، والحب مش باش يكون حقيقي، والصراحه فهمتني علاقه مش باش تكون مبنيه فهمتني على اسس صحيحه. جوكو لازمك تقول له هذه نصيحه نعطيها لك. صدقت انت. رد بالك تقول له رد بالك، خاطر صدقني منا تكوي ومنا تكوي. اذا باش تقولوا راه باش يردك فهمتني اكثر طفله ملهط واكثر طفله ما تصلحش، وداركم باش تسمع وحاجه تكون مخبيتها وحكيتها له بامور رجله، راك فهمتني باش تندم عمرك الكل. صدقني منا تكوي ومنا تكوي راه. هاك علاش ما نجمش نعطيك نصيحة، ولكن نعرف زاد كيف مخاخ الرجال تنجم انت تكون عملتها مرة برك في حياتك وكانت في غلطة، فهمتها، او في تجربة متاع حياة او في قل حكاية وندمت عليها. ولكن صدقني موش باش يفهمها، موش باش يستوعبها، قليل الرجل باش يستوعبها. هاك علاش بنت الناس باش ما توصلش للمرحلة هذية حاول انك بس تحفظ على روحك. صدقني خاطر تنجم ساعات توصل في موقف خطير ياسر في حياتك على خاطر حب غلط، ولا على خاطر اي حكايه غلطه ترسلك حياتك الكل تدمر وندم عليها ومكش عارف كيفاش تتصرف، والخوف مكن قلبك. ما تصدقش الرجال، راهم الرجال يكذبوا برشا. سيس روحك.